السلام الله عليكم وأسعد الله أوقاتكم بكل خير. بنعمل استعراض بسيط لاستخدام إضافات EPI 30 عبر الجوال بشكل مقتطفات بسيطة نتطرقها ونشوف إيش معانا EPI 30 وإيش الإضافات ومقدار السرعة التي بنتعامل معها في EPI 30. طبعا عبارة عن استضافة وإطار عمل برمجي وخدمات EPI مع توثيق EPI بشكل أوتوماتيكي عبر الأوبن EPI والجيسون سكيما. واجهة مستخدم بتكون هي عبارة عن إضافات بتتعامل مع هذه مع توثيقات EPI وتنشئ واجهات خرافية بقدرات هائلة. ممكن نتعامل مع الإضافات اللي عم بنشوفها الآن، وتقدر أي شركة برمجية أو أي مبرمجين إنهم يشتغلوا إضافات خاصة فيهم ويبيعوها. طبعا كل الأمور اللي بنشوفها هي قدرات من المستوى العالي في مستوى العالم بالكامل. بنشوف ونتعرف ونعرف كل هذه الأمور. بنجي لموقع الاستضافة، موقع الإضافات. طبعا بيكون في معنا حاجة اسمها Open API وحاجة اسمها في موقع الإضافات. طبعا بيشتغل الآن معنا كتطبيق بحاجة اسمها البروجريسيف ويب اب. بيشتغل معنا بشكل تطبيق جميل جدا، حتى لو انقطع النت بيكون موجود معنا وبيشتغل في بعض الخدمات، خاصة ما يخص البلاجنز الخاصة بخدمات الجيسون بتكون موجودة بدون نت، وفي إمكانية بعض الإضافات إنها تعمل بدون نت، وإنك تخزن ملفات جيسون تعمل عليها أي تعديلات وتخزنها في حال توفر نت تقوم بعملية الاحتياج الخاصة بالبلاجنز. طبعا خلونا نتكلم على أول قسم هو الأوبن اي بي اي الذي بتنتشر معنا بشكل أوتوماتيكي. طبعا عفوا قبل كل هذا كله بنجي بنحدث طبعا هذا الخاص بتسجيل الدخول بيجي دائما يعرضني. بنحدث الإضافة، نلاقي إن إحنا قاعدين أول ما ندخل موقع الإضافات بيطلب مننا هل نختار إن إحنا نضيف رابط. الرابط هذا بيمثل إيش؟ بيمثل حد اشترك معانا في EPI 30، وبيكون في معاه رابط الخاص فيه عشان يشتغل بالEPI وأيضا بالموقع الخاص فيه. بيضيف الرابط الخاص فيه والوصف، مثلا أي موقع مرتبط معنا والوصف يوصف الكلام الذي يشتيه ويضيفه، بتنضاف معه في القائمة. مثلا تيست ومعنا هذا الذي كتبناه الأخير. بيختار أي موقع يحتاج ينفذ الإضافات عليه بيختاره أول ما يفتح موقع الإضافات، سواء كان تطبيق أو كان موقع أو كان تطبيق في الديسكتوب عبر تنزيله كتطبيق في الديسكتوب ويشتغل معك كتطبيق بشكل أوتوماتيكي. طبعا الاستراتيجيات هذه حاجة بسيطة جدا، بس الأساس بيكون معنا البلاجنز والEPI 30 والخدمات الموجودة فيه بنركز فيها ونعرف كل الأمور. طبعا دخلنا عبر الرابط الذي حددناه بشكل اوتوماتيكي. بنجي نقول له عرض لنا الجيسون سكيما، بيعرض لنا الجيسون سكيما بشكل اوتوماتيكي، بيخرجها لنا ويولدها يعني كوصف للبيانات، سواء كانت ريل تايم عبر أنظمة الملفات الريل تايم التي بتعامل مع الريل ميموري، أو كانت عبر الداتابيس بينشئ لنا الأوبن اي بي الخاص فيها. والجدير بالذكر إنه إن إحنا في قواعد البيانات مش بس بنتعامل مع البيانات، أيضا مع الداتابيس سكيما نفسها، من إضافة أعمدة وتحديث أعمدة، من إضافة جدول وحذف جدول وتعديل جدول، كل هذا. والجدير بالذكر إنه هو بيوتصف معنا في الأوبن اي بي، ويمكن نتعرف عليه ونشاهده في لو نشاهد الآن هذا توثيق EPI. مجرد نحن نجي للأوبن اي بي بيجي نقول له الأول بالسابق كان عرض لنا الجسر الخاص فيها، وهذا التوثيق بيتمثل إنه بيكون في معك حاجة الأوبن اي بي أو اللي هي سواجر، اللي هي الشركة المخصصة، بنت شكل من الأشكال، وفي مبرمجين آخرين بنوا الأشكال للتعامل مع الجيسون سكيما الأوبن اي بي اي 3، وبنوا فيها واجهات مخصصة لعمل كل أحداث EPI. طبعا كل هذه الأمور يعني أكثر ما بيهمنا إن إحنا بنستعرض استعراض عام، وكيف حتى لو كنت من الجوال كيف بتكون القدرات الهائلة موجودة معك. طبعا ما بعد التمثيل بالأوبن اي بي بهذا الشكل، بالشكل الجيسون الخاص بإعدادات الأوبن اي بي اي 3، وأيضا بالتعامل مع أنه بتمثل معنا بشكل يعني موصوف، وأيضا ممكن التعامل معه بهذا الشكل، وأيضا بنتعامل معه بشكل أنظمة إدارية أوتوماتيكية
وهذا الكلام الذي بيكون ساحر حقيقي. بنجي نشوف نجرب مثلا، نجي نطلع هذا طرق الوصف، وفي معنا إضافة اوبن اي بي اي لو حابب تتعامل فيها وتتخصص في الاوبن اي بي اي وتتعمق فيها، في أدوات الإضافة وتعديل الاوبن اي بي اي طبعا. ونجي نتكلم بس على الأشكال الإدارية ونشوف الكلام الساحر فيها. طبعا مثلا هذا أحد الأشكال الإدارية، مجرد أوتوماتيك أول ما دخلنا الموقع وأضفنا الموقع واخترناه بشكل أوتوماتيكي بيشدني إلى الأنظمة الإدارية الخاصة بهذا الموقع بشكل أوتوماتيكي كامل. طبعا بنجي نختار في معك قواعد بيانات أو ريل تايم، بتختار اللي تحتاج، بتدخل إلى الواجهة الخاصة فيها، تدخل يوزر نيم الباسورد ونوع الكاش إنك تحب تتعامل مع بروجريسيف ويب أب. خلينا استراتيجية الكاش بتكون ديناميكية، أنت اللي بتختار استراتيجية الكاش، بحيث إنك لو حتى أنظمة الإدارة بتخزن البيانات الجداول وتزامنها على حسب الخيار الكاش الذي أنت بتحدده. هذا الآن عملنا خيار اونلاين ريكوست اوفلاين فروم كاش، يعني إذا أنا موجود في النت ادخل لي إلى نظام الإدارة هذا الحالي. طبعا إنه بيشتغل بدون نت، يعني من أجل هذا الأمور قد وضحناها، بحيث لو كنت أنت أونلاين بيرتبط مباشرة ويأخذها من الأونلاين، إذا كنت أوفلاين بيأخذها من الكاش. كلام جميل. مثلا نجي نختار نحدد يكتب اليوزر نيم والباسورد الخاص بالنظام الإداري اللي حددته أول ما دخلت موقع الإضافة، بتعمل هذا بيقول لك أوكي أو في غلط، بتلاحظ إنه الواجهة الإدارية بتنتشر معك بشكل أوتوماتيكي، والعلاقات بتلاحظها بتنتشر لك بشكل أزرق وبشكل أوتوماتيكي كامل. وإذا في أي جدول مرتبط فيه بتلاقي إنه موجود في آخر أجمع عبر الريليتد. كيف بيقرأ هذا؟ قلنا الأوبن اي بي اي بتكون الاوبن اي بي اي عباره عن داتابيس سكيما، يعني الاغلب يعرفها، بس بتوصف كل حاجه، بتوصف انواع الملفات عبر الريل تايم او انواع قواعد البيانات المختلفه دي SQLite SQL سيرفر ماي سكيول. بتكون معنا يعني كأن احنا وحدنا استراتيجية التعامل مع البيانات بشكل عام. كان بالسابق نتعامل مع ملفات الاكسل وملفات السي اس في وملفات بنتعامل بحاجه اسمها داتا سيت وبنوصف البيانات، والان بيكون في معنا اوبن اي بي اي وجسم سكيما بتكون هي المعياريه في كل انواع البيانات، سواء كانت قواعد بيانات او كانت داتا سيت من نوع اكسل سي اس في جيسون. طبعا اي بي اي 30 بيكون تقريبا بيجمع كل افكار ومشاريع الموجوده حاليا، وافكار الاي بي اي وافكار الصلاحيات والميدل وير باغلب الاحتياجات فيها، سواء كان بيسك اوثنتيكيشن او الاي بي اي كي او الجي دبليو تي. كل هذه الامور اي بي اي 30 كان فيه قدرة ذكاء. طبعا من يتعامل باي بي اي 30 بيلاحظ القدرات الخارقة والذي بيتمتع فيها بالنظام، والذي بيخول له انه يكون مفكر الى ابعد مستوى وبالقدرة السريعة وبالقدرات الخارقة كلها. طبعا الواجهات بتعمل فيها الانسert والابديت والديليت كامل بشكل خرافي. طبعا لما تكون عبر الريل تايم وعبر المزامنة بالملفات سي اس في واكسل بتحدد انت عبر الاعدادات، طبعا وتحدد الاعدادات من اجل معرفة الفونكي بشكل اوتوماتيكي بشكل بسيط. عرضناها في احد الفيديوهات وبنزيد نعرضها في الفيديوهات القادمة. كل شيء بيكون ساحر بشكل خيالي. طبعا تقدر حسب وصف مثلا بيانات نوع ايمج وكذا كله بيتعامل معك بشكل جدا قوي وجبار. طبعا الاشكال الاداريه بتكون حاليا تم اضافه شكلين اداريين تتعامل بالاشكال الاداريه التي تعجبك. طبعا في انظمه تتعامل كلها بالتعامل مع الاوبن اي بي اي وتعمل محاكاة الى الوصف الذي تم تحديده في الاوبن اي بي اي والعلاقات وكل هذا بيشتغل معك بشكل. هذه مثلا احد الاشكال الاداريه بتشتغل معك وبتعرف، يعني في حال كنت شغال بالجوال بتعرف تميز ايش الحقول التي بتعرضها بشكل اهمية، تقدر تستعرض وتحدث وتعمل كل شيء بشكل اوتوماتيكي. طبعا هذا شكل اداري والسابق شكل اداري، وكل مبرمج او مؤسسة تقدر تبني اشكال ادارية. وطبعا لان احنا نتعامل مع اوبن اي بي اي فهذا بتلاقي شركات سابقة اشتغلت بهذا الموضوع وتقدر انت تستفيد منها وتتعامل فيها بشكل سريع وجدا جبار. ولو تحتاج انك تتعامل مع حاجه اسمها بروبرتيز خاصه بالاوبن اي بي اي او بالجيسون سكيما تبنيها عبر اي مشروع سابق حتى تتعامل مع الاوبن اي بي اي وتبني اشياءك الخاصه كلها. طبعا كل شيء بيكون بالقدره الخارقه مع امكانيه تخصيص لكل الاحتياجات. طبعا هذا الكلام يمكن يعني قد يصعب وصف انه هل ممكن يغطي كل شيء. نعم نغطي كل شيء. احنا عملنا امكانيه في اي بي اي 30 قدرات التنقليه بالتعامل بالاوثنتيكيشن
طبعا تقدر تنتقل من الاي بي اي كي الى البيسك اوثنتيكيشن الى تتنقل بشكل تدريجي الى انك تعمل في امكانية تعمل صلاحيات أنظمة متكاملة. طبعا خبرتنا احنا في الأنظمة، احنا عملنا أنظمة ERP متكاملة أوتوماتيكية البناء من القواعد البيانات والواجهات وكل الاحتياجات. القدرة التي تشوفها يا إبراهيم خلاصة خبرات قد تكون المصطلحات بس والاطلاع عليها بتعني لك خبرة، وبصورة سريعة بتفهم كل حاجة. وهذا الذي غرضنا من اي بي اي احنا بندعي فيه نحن الخارق الزمني في الاطار العمل وفي صنع مبرمجين، تكون هي الخارق الزمني في صنع انظمه عملاقه. وهذا بيكون التحدي الاكبر ان شاء الله، وان شاء الله نحققه مع كل من بيتابع الامور هذه او مهتم فيها. طبعا مثل واجهة إذا ذكرنا بيكون أكثر مواجهة، سواء كنت تتعامل مع قواعد البيانات أو كنت تتعامل مع أنظمة الريل تايم. هذا مثلا بيتعامل معنا عبر قواعد البيانات، الأول ارتبط معنا عبر الريل تايم، وهذا ارتبط معنا عبر قواعد البيانات، وتتعامل بنفس الشيء. وطبعا في القدرات مثل ما ذكرنا في معك قدرة البحث، يعني بتقدر تبحث إلى مستوى مثلا لو نجي نشوف بس بنجي نشوف مثلا في التعامل مع الريل تايم وطريقة الدمج الافتراضي في الملفات في الميموري وعمل محاكاة قواعد بيانات كاملة. بنجي نشوف مثلا ادمن 2 الذي بتمثل لنا المحافظات. طبعا بنقدر نستعرضها بشكل افضل هنا لانها بتكون بس بشكل اكثر، بتكون المساحة اكبر. بنجي مثلا نتعامل مع الادمن 2 بتمثل هي تقريبا المديريات الخاصة بالمحافظات. بنجي مثلا نفرز، طبعا مجرد انك تنقر عملية فرز كل شيء بيتم بشكل اوتوماتيك، ومثل ما ذكرنا بيقدر الكل يصنع بلاجنز وقدرات خيالية مثل ما بتشوف، او بالقدرات التي تحبذها انت بالطرق التي تتفضلها. فلو نجي الان نختار مثلا عبر ادمن واحد بيمثل معنا جدول اسمه الخاص بالمحافظات. هذا المعروض الان هو مديريات. الجدول هذا موجود يخص المحافظات بشكل اوتوماتيكي. انعرض معنا المحافظات من اجل نختارها، من اجل طبعا في بيانات كانت للتجريب ونضيفها، بس مثلا نجي او تختار يعني محافظة او مثلا اكثر من محافظة ونشوف ايش بيطلع لنا. فنختار عدن ويب مثلا، نقول له اوكي ونقول له اعمل له فلتر. طبعا تصير تعمل اكثر من فلتر، وتصير تعمل عبر الاور وعبر الاور والاند واشياء كل احتياجاتك فيها طبعا موجودة في الموقع الاساسي. بتعرف حاجة اسمها فلتر، تطلع عليها وتشوف ايش القدرات في الفلتر. طبعا عرضنا انه مثلا عرض لنا عبر الاب وعدن، وعرض لنا عبر ابن عدن. لو جي نشوف وايضا فيها روابط للعلاقات وتقدر تنقر عليها ويشير لك. ولو في معك ريليتد يعني بيانات مرتبطة بتلاقي حاجة اسمها ريليتد تنقلها، طبعا بيرابط كل شيء وكأنك شغال يعني مش في أنظمة ملفات عادية CSV، وكأنك شغال قواعد بيانات متكاملة. طبعا هذا المحاكاة لأجل تسريع البرمجة، وإنك تتعامل مع الداتا سيت وتعمل لها محاكاة، وأيضا بتكون سريعة جدا لأنها عبر الميموري، وأيضا بتكون إنك تقدر تعمل مخططات برمجية وتشتغل فيها بشكل سريع جدا من دون أي قيود، وتقدر تفرض عليها قيود عبر حاجة اسمها جيسون سكيما ما يخص يعني في أشياء احنا بنتكلم فيها بشكل سطحيات، بس الكلام الأساسي والكلام الحقيقي الذي بيكون موجود فيه كلام كبير ويحتاج إلى سلسلة من الدورات. وهذا دي إن شاء الله بيكون بنخطط إلى شرح المواضيع هذه عبر سلسلات، وإن شاء الله كل حاجة تكون مفهومة وحاجة تكون ترفع الرأس كلها إن شاء الله. بنجي مثل ما ذكرنا نحن عرضنا عبر أنه في أنظمة إدارية بتقدر كل إنشاء أشكال إدارية أو ما يخص مثلا التعامل مع التيبلز. مثلا في الشكل التعامل مع التيبلز، وهذا بيعجبني أنا، بيكون شكله جدا يعني بيكون شكلها جميل. طبعا التعامل مع الواجهات قد يعرض لنا انه يدخل بيسك اوثنتيكيشن حسب الاعدادات. مجرد انك انت لو تدخل عبر البلاجنز قد يطلب منك ودخلت نفس الروابط اللي يدخل فيها انا، ودخلت مثلا عبر رابط التست دوت ebi13.com بيطلب منك البيسك اوثنتيكيشن ان احنا فعلنا فيه، بس الان لان احنا دخلنا فيه ما بيطلبش منا هذا الشيء. طبعا هذا احد الاشكال الذي التعامل مع الجداول. طبعا كله بيكون بشكل اوتوماتيكي، يعني بتلاقي انه هذا الواجهة انعرضت لنا
وأيضا انعرضت معنا الأدمن 1_ID الذي عبارة عن فورين كي كان رقم، والآن ظهرت البنت وكلها تعرفت بشكل أوتوماتيكي وتعامل معها بشكل جدا حلو وجبار. طبعا في هذا الإضافة من جميل إنك تقدر تضيف وتعدل وتعمل فيها خيارات جميلة، يعني فيها يعني قدرة بأشياء كبيرة وحلوة. مثلا إذا تعامل عبر الإيمج وتعامل أشياء جدا قوية بتلاقيها بتكون موجودة بشكل قوي جدا، وتقدر تتعامل مع مجرد إنك تنقل عليها نقل مطول بيطلع معك الانسرت نيورو. مجرد إنك تعمل انسرت نيورو بيظهر معك وينضاف ظهر بشكل 5. نكتبها بيعمل لنا حاجة اسمها يسموه اونلاين اديتنج، بنشتغل فيها على الأفكار كلها والإضافات بتكون موجودة معنا، وكل شيء بيكون بالقدرة العالية الموجودة في العالم اليوم. وهذه بنشوفها في API 30 والقدرة الساحرة من API 30. طبعا البلاجنز بتكون جدا قوية معنا وكثيرة. جيسون بلاجنز معنا في مثلا اللي هو الفاست إديتور من الأشياء المفضلة بالنسبة لي، والفاست إديتور والجيسون إديتور بتكون من أفضل الإضافات الحالية اللي أشوفها أنا. طبعا تقدر تقدر تحط رابط وتنقر عليه مثلا حسنا تضيفه وتعمله ويحرر لك الرابط هذا، وتقدر هذا كان رابط المديريات مثل ما ذكرنا المديريات اليمنية، تقدر تعدل بيحرر لك الرابط الذي حددته ويحرر لك بشكل تيبل، يعني كانت عبارة عن إيباي حررها بشكل تيبل. تقدر تعمل عمليات إضافة وحذف وتعديل، وبعدين تعمل لها حاجة اسمها بوست تو سيرفر ترسلها إلى السيرفر عبر API بشكل جدا سريع وخفيف ولطيف. أو تعمل حاجة اسمها البوست والبوت والباتش، طبعا موجودة الثلاثة بس حاليا التحديث مش موجود هنا. كل الإمكانيات بتكون عبر الإضافات أو بدون أو عبر الوصف بالخاص فقط بالأوبن API بيكون كل شيء جبار، يعني بالقدرة. مثل ما بنستعرض إن إحنا بنعمل مواقع طبعا بمشاركة أدوات معينة مثلا بالبوتستراب ستوديو وبعض الإضافات، بنعمل مواقع ديناميكية حسب الاحتياج. تقدر تخلي الاحتياجات التصميمية كقدرة تصميم، وتقدر تبني أشياء بشكل ديناميكية حسب ما تحتاج، وبتكون كل تركيزنا بيكون إن القدرة والوقت بيكون خارق زمني إنك تشتغل BPI 30 بكل التوجهات. طبعا مثلا بنجي نشوف التعامل مثلا مع ال HTML editor. طبعا بيكون معنا التعامل معها في بوتستراب ستوديو. طبعا بيكون المحاكي هنا بس محاكاة، بس الأفضل بيكون الشغل دائما على أجهزة الحاسوب بالتعامل مع ال HTML editor أو بالبوتستراب editor. طبعا كلها بتكون إضافات جميلة بالتعامل. طبعا هذه أحد الإضافات القوية بالتعامل مع البوتستراب 4. وطبعا بيكون المواضيع عبارة عن كلام عملي وأشياء عملية بيكون متضح فيها كل هذا الاحتياج. طبعا تقدر تضيف فيها بتعمل تكبير مثلا، تحط كل شيء. تقدر تضيف بلوكس، طبعا أكيد بالحاسوب بيكون هو أفضل. تقدر تتحكم بأشياء كبيرة جدا، تقدر تضيف وتختار البلوكس نوعها كونتنت، يعني أداة أشوفها من الأدوات الجميلة جدا. تقدر هذا الأداة هي تقريبا مدفوعة حاليا، هذا هو الآي فريم الخاص بالديمو الخاص حق بالموقع، بتقدر تستفيد منه كديمو بيكون جميل جدا، سواء كان هو أو تعامل مع البوتستراب ستوديو والدمج مع API 30 لوضع القدرات الأوتوماتيكية كاملة. كل الاحتياجات كل الخيارات أمامك بتكون مفتوحة. طبعا نجي نشوف ذكرنا مثلا الآن احنا لو جينا نواصل بس عبر التطبيق، طبعا هذا بيكون عبر البوتستراب ولا هذه الأمور. طبعا لو جينا بس نتأكد من حاجة اسمها اللي هو الأساس اللي هو معانا السيرفر، اللي موقع السيرفر، يعني الموقع الدخول للاستضافة من أجل تشوف الملفات والريل تايم وتعمل الإعدادات الخاصة بقواعد البيانات وكل هذه الأمور. وموقع الخاص بالتحكم عندنا ما يسمى بالقواعد البيانات. في معانا إمكان إنك تتعامل مثل هذه بس تجريبي كان تتعامل مع
تتعامل مع قواعد بيانات PHP لايت للتعامل مع طبعا الذي تم الحالي هي عبارة عن GW2 تم بناءه احنا خاص بنا، بنقدر نضيف لأي مشاريع من المشاريع الخاصة بنا لأجل حماية مضاعفة. كانت الإضافة الأولى لأجل الحماية مضاعفة، وهذا الإضافة الثانية للدخول الخاص بهذه الإضافة الخاص بهذه الخدمة الذي هي PHP لايت للتعامل مع قواعد بيانات السيكول لايت. بتكون لأجل يعني بتكون أرخص في نفس اللحظة، لأن احنا محمي عبر ال API عبر الميدل واي بشكل كامل. بالدخول بيكون الملفات محمية بشكل كامل، تقدر تشتغل مشاريع السيكول لايت بشكل كبير بنفس بواجهة مشابهة لل PHP My Admin. بأغلب الاحتياجات بتكون معك جدا جميلة وقوية، وتبني فيها مشاريعك. لأن احنا ذكرنا أن فيها الخاص بالتعامل بالقواعد بيانات سواء سيكول لايت سيكول سيرفر ماي سكيل، تكون قدرات كلها موجودة معنا، سواء بالتعامل بالاي بي اي، بالتعامل بالداتابيس سكيما وادخال وحذف وتعديل الأعمدة. كل هذه الأمور بنشوفها مع اوبن اي بي اي، وبنشوف السحر الذي بيقدم لنا اي بي اي، وبندخل فيه كلنا وبنبني القدرات ونتعلم. طبعا استراتيجية الكاش ما ذكرناهاش. طبعا استراتيجية الكاش هي بتكون في 4 استراتيجيات: عبر الراديوس، وعبر التيم فايل، طبعا وعبر الميموري بأكثر من أنواع التعامل مع الميموري. الكلام كله بيكون يعني هذا الكلام بيحصل معانا ان احنا اذا ما اشتغلنا مثلا عبر الريل تايم، بس نحب نشتغل عبر قواعد بيانات وعبر استراتيجيات الكاشنج. كل الخيارات مفتوحة وامامنا بجميع النواحي. الكلام قد يطول، ولان القدرات يعني اي بي اي 30 هم الى الان لم يخضرنا باي تجربة من التجارب التي قمناها معه، كانت جدا قوية. وكان اي بي اي 30 يمثل لنا أحد الخطوط التي سنفاخر بها إن شاء الله في العالم من القدرات التي بيوفرها. ومنتابع الأمور معنا إلى الأمام، ونعرف كل التفاصيل. طبعا هذا كان الاستعراض إنه كيف بنشتغل حتى لو كنت من الجوال، كيف بيكون معك اي بي اي 30 بخدمات حتى من الجوال، سواء عبر تطبيقات من الجوال. طبعا لما ندخل في نحن نستعرض من الحاسوب، تقدر إنك تتعامل مع الحاسوب وتطبيق ويشتغل معنا كتطبيق في الحاسوب، وأيضا بإمكانية وإضافات عبر إضافات خاصة بالمتصفحات لجعل كل شيء ديناميكي. بنشوف كل حاجة ديناميكية. اي بي اي 30 بتكون هي العالم الديناميكي الذي بنتعامل فيه، والطرق ما يسمى ضبط الإعدادات، كثير من الاختلالات التي كان كل جهة معينة بتدي تعاملها الخاص، وبتكون كل هذا بعمل إرباك. احنا لما جمعنا موضوع الداتابيس سكيما، وجمعنا التعامل مع الداتابيس سكيما والداتا سيت ووصفها، وحدناها عبر التعامل مع الداتابيس سكيما والجيسون سكيما، كان هذا نقلة نوعين ان احنا نشيل التشتت الذي قامت به الشركات، وبوضع استراتيجية اني انا مثلا اتعامل مع ادخال القواعد بيانات. اذا تعاملت بسكولايت ستعامل 1 2 3، اذا تعامل في اختلالات. هذا الاختلالات اوبن اي بي اي يعني اي بي اي 30 كسر هذا الحواجز كلها، ووحد الوصف ووحد التعامل مع قواعد البيانات، وايضا وحد الوصف والتعامل مع الملفات السي اس في والاكسل والجيسون. طبعا كل هذه الامور تعتبر من نقلة نوعية في انها توجد في مكان واحد ومشروع واحد، ما قد حصلتش بالسابق الى الان. وهذا التجربة التي بنعملها احنا بنستمر فيها، وناخذ كل الاحتياجات وكل الاحتمالات في التجارب في هذا الجانب، وكلها إن شاء الله مبشرة إلى أبعد مستوى. وهذا الشيء المطمن والمحمس. وإن شاء الله نتابع باقي الأمور، وتكون متابعين على بتكون متابعين على كل المستجدات، وإن شاء الله بالتوفيق للجميع.